صيانة من المفروض اللي هي الصيانات الدورية اللي محدش بيعملها ولا بيهتم بيها ولا بيتكلم عنها، وهي جوان غطا التكيهات. الجوان الجلد ده، الجوان دوت مع الوقت بينشف وبيبدأ يسرب زيت على الموتور ويسرب زيت على البيجوهات زي ما باين كده. ده بيتغير كل ما الجوان ينشف، او المفروض نحسب له كيلو متر، وده يفضل عشان ما يعملش معانا المشاكل اللي بنشوفها زي ان جوان يقطع، جوان يفصل عنه الاشارة.